أولادي بحريمهم بزوجتي كلنا كل سنة في رمضان لازم نجي هنا ليلة العيد رسمي ولا أحد يقدر يتخلف. أقول لك على حاجة، أنا أبوي الله يرحمه بعد ما خرجنا من هنا كان كل يوم أخذ السواد وينزل البلد. يا أبوي تتعب نفسك ليش؟ إيش وديك البلد؟ مالك شغل الآن؟ إذا مر علي أسبوعين وما نزلت أصير زي المجنون، بس أبغى أنزل البلد. قلت الله يرحمك يا أبوي صادق، ما كنت أفهم الحنين والشوق للمنبع. يعني جدة القديمة واللي عاش فيها وعرف أهلها ما يمكن ينساها ولا يستغني عنها. بتاتا تقول أنساك وتنساني ويبقى حبنا مكنون، أنا أهواك وتهواني يهون عليك بالليهون. على الماضي أنا ماضي وعايش في مهما يكون، على الماضي أنا ماضي وعايش في مهما يكون. وكيف أنساك كيف أنساك أحلام المنى حلوة، يا ليتنا يوم فرحنا ولما السعد وافانا وجت للنفس مانيها. تقول أنساك كيف أنساك بحنون ما يقدر على الحرمان والعزال، وقلبي حنون ما يقدر على الحرمان والعزال. كفاية أعيش بالذكر أمني نفسي بالآمال، كفاية أعيش للذكر أمني نفسي بالآمال. وكيف أنساك كيف أنساك